مين بيناتكم بتكون مرته؟ مو واضح مين؟ ليكا مبين من لبسها. آسف، ما خطر على بالي هيك شيء أبداً وما انتبهت. الأستاذ أرمان كان رجال كتير كريم ومحبوب بين الكل. أنا عن جد كتير آسف، ما كان بقصدي ذكرك بهذا الجرح الكبير. يا ريت لو تشوف لنا الشيء اللي اجينا مشانه لو سمحت. ايه يلا تكرموا. بس لو سمحتي وقعي لي هون. وين لازم أوقع؟ هون لو سمحتي. بس لو سمحتي القلم.